السلام عليكم، معكم أميل من قناة أميل التعليم. اليوم إن شاء الله بإذن الله غنديرو التتمة ديال لا كوريكسيون ديال هاد ليكسيرسيس رقم واحد اللي متعلق بلو بيلون فينونسيي. كنا درنا الفيديو اللي قبل من هذا، شفنا لا كوريكسيون ديال هاد ليكسيرسيس وشفنا بالضبط لا كوريكسيون السؤال رقم واحد، لأن السؤال رقم واحد اللي متعلق كيفاش نصايبو لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون انطلاقا ديال هاد لو بيلون كونطابل اللي كنا شفناه في هاد ليكسيرسيس هذا، هو كيف ما تنقولوا حنا باللغه الدارجه هو علاش داير الفيلم كامل، هو اللي تنقط عليه الاستاذ بواحد النقطه عاليه، حيت هو اللي فيه الخدمه كلها، هو اللي كيختلف الفهم ديال كل طالب على الاخر بهذا الموديول ديال البيلون فينونسي. كيفاش كنحل نديرو قوموا بالتحليل المالي ديال هذا البيلون كونطابل. اوكي، دونك اللي كيشوفني لاول مره في هذا الدرس هذا ضروري خاصك ترجع للفيديو اللي قبل من هذا باش تعرفنا كيفاش تدرنا هاد لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون، وشرحنا هاد لي كونط كلهم شنو كيعنيو بالتفاصيل بالدارجه، والفرق ما بين ريتريتمون اي ريكلاسمون. يعني ضروري ما خاصك ترجع للدرس اللي فات صافي باش تعرف وتاخذ فكره كيفاش تخرجنا هاد لو طابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون، حيت هو علاش داير الفيلم كامل، هو لا باز ديال انك باش تصايب لو بيلون فينونسي صافي. اوكي، حيت كان الفيديو خدا واحد الوقت طويل اضطريت اني نحبس وندير نكونتيني باش نخرج البقيه ديال لي زيكسيرسيس. اوكي، دونك السؤال رقم الثاني تيقول لك هو établir لو بيلون فينونسي كوندونسي، يعني من بعد ما درنا لو طابلو كوريكسيون ديال ريتريتمون اي دو ريكلاسمون، دابا نكملوا الاسئله ديالنا. دابا خصنا نصايبوا لو بيلون فينونسي كوندونسي. اوكي سيدي، اوكي دونك لا كوريكسيون كتكون على هذا الشكل هذا. من بعد ما درنا طابلو دو ريتريتمون اوتوماتيكمون الناس اللي متبعين معايا عارفين بانه بدينا في التوتال ديال ان بيلون كونطابل اللي لقيناه هما هادو لي مونطون، وشرحناه في الدرس اللي فات كيفاش تلقينا كل كونط. اوكي، دابا غادي نعتمدوا على التوتال ديال ان بيلون فينونسي، هو هذا اللي لقيناه وحتى هما شرحناه كيفاش تلقينا هاد المجموع ديال هاد لي طوطو كاملين. اوكي، دابا غننتقلوا من هاد لي كونط اللي هنا باش نصايبوا ان بيلون فينونسي كوندونسي. بعدا نقوموا بالتعريف شنو هو لو بيلون فينونسي كوندونسي، اللي من خلاله كنفهموا شنو المعنى ديال ان اكيليبر فينونسي ديال واحد لونتربريز اللي كتعلق بالمفهوم ديال لا سولفابيليتي او بيان ليكيديتي ديالها. يعني تنقصدوا بها المجموع ديال لي ريسورس ستابل، الموارد دائمه، باللغه ديالنا المجموع ديال التوتال ديال الباسيف اللي فيه هذا الكونت هذا الكابيتو بروبر و ديت موين ا لونغ تيرم. دونك هادشي باش تنقول لك ود الناس غير لمصلحتك، ما فيها باس ترجع للفيديو اللي فات غير تصنت وغتفهمني مزيان شنو تنقصد. دابا هادشي كلشي شرحته في الدرس اللي فات. المجموع ديال هاد الجوج اللي كيتعلق لينا بالموارد الدائمه لي ريسورس ستابل قادين يخلصوا ليا ويتحملوا ليا العبء والمصاريف ولي شارج ديال لي فالور ايموبيليزي لي زومبلوا ستابل، لاكتيف ديالي اللي تيبقى المده اطول اكثر من عام عندي في لونتربريز ديالي صافي. هادشي دابا كنهضر معاك انا غير باختصار، اذا رجعتي للدرس اللي فات غتفهمني شنو تنقصد نقول لك انايا. اوكي سيدي، تقول لي بان هاد ليكيليبر فينونسي عنده علاقه باش كنوظفوه في لو بيلون فينونسي. لو بيلون فينونسي كيسمح لينا باش يعطينا توضيحات ويفهم لمن اول حاجه لانترن ديال لونتربريز، داخل لونتربريز، وشكون هما الناس اللي معنيين في الداخل ديال لونتربريز. هما دوك لي ديريجون بما فيهم انت مول الشركه او بيان لي زاكسيونير الشركاء ديالك في الشركه، باش تعرف لونتربريز واش سولفابل غدا مزيان او بيان رونطابل، واش مربحه ولا غير مربحه. دونك اول حاجه اللي مستهدفين بهاد لو بيلون فينونسي
هما لي ديريجون، يعني انت والشركاء ديالك، او بيان لي تييرس، يعني الاطراف اللي خارجين على لونتربريز ديالك، بما فيهم لي فورنيسور، بما فيهم لي بونكي. باغ اكزومبل ملي كتبغي تمشي دير ان كريدي ديال لا بنك، تاخذ واحد القرض مالي من البنكه، لا بنك كطلب منك انك شنو، كطلب منك واحد الضمانات. هذوك الضمانات هما اللي كتقدمهم لديك لا بنك ديالك عن طريق ان بيلون كونطابل، كتعطيها ليها النهار الاولاني. هي شنو كدير هاد الطابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون اللي كنسميوه حنا لاناليز فينونسيير ديال هاد لو بيلون كونطابل، وكتعتمد على الجهه ديال لي مونطون نت. اوكي، باش في الاخر تعطينا ان بيلون فينونسي كوندونسي اللي تيكون على هاد الشكل هذا. صافي، انطلاقا من دي كالكول ديال واحد لي زانديكاتور اللي تلقاو بهم في الاخر دي ريزولطا. هاد لي ريزولطا تيكونوا اما بوزيتيف اما نيجاتيف، باش كنعرفوا في الاخر واش لونتربريز سولفابل، سكيل في لي ريسورس ستابل ديالها قادين انهم يغطيو لي المصاريف ديال لي فالور ايموبيليزي، لي زومبلوا ستابل ديالي، الممتلكات ديالي. صافي، اوكي سيدي. Donc, Sidi, tu dis l'équilibre financier peut être apprécié par l'étude de la relation entre les indicateurs كيفاش عبارة على des calculs. أول حاجة عندي واحد الاف ار ال. شنو هو الفون دو رولمون ليكيديتي، هو الدور ديالو كيوضح ليا هي لا رولاسيون اونتر الجهة ديال الكابيتو بروبر. هادشي كلشي شرحتو في الدرس اللي فات، العلاقة ما بين الكابيتو بروبر زائد ديت موين لونغ تيرم، سكيل فيه هاد التوتال هذا زائد هاد التوتال هذا، واش بجوجهم قادين يغطيو ليا المصاريف ديال هاد التوتال هذا، الفالور ايموبيليزي، لاكتيف ايموبيليزي. فهمتي؟ لي زومبلوا ستابل قادين يغطيو ليا لا سمحوا لي لي ريسورس ستابل قادين انهم يغطيو ليا المصاريف ديال لي زومبلوا ستابل، انطلاقا بواحد الفون دو رولمون ليكيديتي. صافي، اوكي. ندوزو دابا شنو غادي نحسبوا البوزوان اون فون دو رولمون، البي اف ار. اوكي، البي اف ار كيفاش كنلقاو؟ لا فالور دونطري زائد لا فالور رياليزابل. حنا هادشي شرحناه في الدرس اللي فات، عرفنا بان لا فالور دونطري الاولى ديكسبلوطاسيون هما الجهه ديال لي ستوك، و لا فالور رياليزابل هي الجهه ديال لي كريونس اي تي في بي. دونك هاد لي ستوك والكريونس و تي في بي في نظريتك فين تيكونوا في لو بيلون كونطابل؟ اوتوماتيكمون تيكونوا في الجهه ديال اش؟ ديال لاكتيف سيركيلون. صافي، دونك الممتلكات ديالي اللي المده الصلاحيه ديالها ما كتفوتش اكثر من عام، كتكون قل من عام، سكيل في هاد الممتلكات ديالي قادين يتحولوا ليا كفلوس، اما نبيعهم دوك لي ستوك، اما ناخذ فلوسي من عند الكليان اللي كنتسالهم انايا، اما نبيع دوك السندات على شكل دي في بي في المده قل من عام. اوكي، دونك هاد الجوج هادو الى جمعناهم غادي نقصوا منهم دات اكور تيرم. صافي، بهاد الطريقه هادي، يعني ستوك زائد الرياليزابل غنقصوا منها دات ا لونغ تيرم، غتعطيني شنو؟ البي اف ار. اوكي، مثال نلقى الفون دو رولمون ديال ليكيديتي اللي هو الاف ار والبي اف ار. شنو كندير؟ كيسهل عليا باش نعرف لا تريزوري النت ديالي. شنو كندير؟ كنشد هاد الفون دو رولمون ناقص البي اف ار، غتعطيني شنو؟ لا تريزوري النت. ديك الساعه غادي نعرف المونطون اللي خرج ليا واش بوزيتيف واش نيجاتيف. في الاخر كيسهل عليا ندير لانتربريتاسيون، الكومونتير ديالي. اوكي، دونك دابا كيف ما قلنا هاد السؤال الاولاني حنا ديجا كنا خدمنا الفيديو اللي فات، دابا غنخدموا رقم 2 ورقم 3. اوكي سيدي، établir le bilan financier condensé 31/12/2014. واخا، دونك شنو غادي ندير دابا انايا؟ قلنا غادي نصايبوا ان بيلون فينونسي كوندونسي اللي الشكل ديالو هو هذا، وهنا نديروا لي مونطون ديال لي فالور كل كونط هنا ولي بورسونتاج. صافي،
اوكي سيدي. دونك لا كوريكسيون كتكون على هذا الشكل. قلنا بان بيلون فينونسي كوندونسي هو هذا. هاد لي مونطون هادو منين جبناهم، اغلبيه منكم دابا ملي طرحت السؤال ديالي عارف منين جبتها، ولكن كاينين شي ناس يمكن انهم باقيين ما عارفينش. اوكي دونك لا فالور ايموبيليزي فين شفناها؟ ها هي هنا، ها هو التوتال ديالها هو 3,533,240. اش اخويا نشوفوها فين كاينه فالور ايموبيليزي 3,553,240. صافي. هاد فالور ديكسبلوطاسيون اللي هي لي ستوك والكريونس تي في بي، عقل معايا هاد لي مونطون. ها انت ستوك كريونس غادي نلقاو هنا ستوك 1,760,464,700. لا كوريكسيون 1,760,467,760. يعني كوبي كولي كوبي كولي. الكابيتال بروبر 1,851,100. شوف معايا كابيتال بروبر 1,851,100. الدات موين ا لونغ تيرم 1,607 1,607,000. دونك 1,607,000 ها هي الكابيتال بروبر. ها هو الدات ا لونغ تيرم 2,446,900. سير اخويا 2,446,900. صافي. دونك حطينا التوتال ديال البيلون فينونسي، حطيناه في لي مونطون فالور، يعني ديال لي فالور هنا. هادشي كلشي ساهل. في الاخر كنديرو التوتال ديال لاكتيف كامل ديالنا، هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، تعطيني 5,908,000. اوتوماتيكمون بالزمن خاصني نلقى ليكيليبر هنايا. لا بارتي ديال لاكتيف خصها تساوي لا بارتي ديال الباسيف. غادي نحسب التوتال ديال الباسيف 1,851,100 زائد هادي زائد 2,443,900. غتخرج ليا 5,908,000. يعني عندي ليكيليبر. الا وقع لك شي شونجمون رجع وعرف الديفو فين كاين. الانديكاتور دابا ملي حسبنا بيلون فينونسي كوندونسي، عرفنا هاد لي بورسونتاج كيفاش تلقاوهم. كنشدو 3,553,240 قسمها على 5,908,000 غتعطيك هاد لو مونطون 60%. يعني هاد لا فالور ايموبيليزي او بيان هاد لاكتيف ايموبيليزي كيمثل ليا 60% كلها من المجموع ديال لاكتيف ديالي. وكاع لي كونط بهاد الطريقه هادي. كابيتال بروبر كيمثل ليا 31% من المجموع ديال التوتال ديال الباسيف ديالي. سا مارش. هذه القراءه ديال كل كونط. دابا ننتقلوا كيفاش كنحسبوا دوك لي زانديكاتور ديال ليكيليبر فينونسي. اوكي عندي هذا بتي طابلو كيسهل عليك المأموريه. تيقول لي لا غولاسيون باش نحسب الفون رولمون ليكيديتي هو الكابيتال بروبر زائد مده موين ا لونغ تيرم. حنا غادي نقراوها بكل بساطه بحال لما تنعرفوش كاع نحسب. شنو كندير؟ قال لي الكابيتال بروبر زائد دات ا موين اي لونغ تيرم، يعني هادي زائد هادي. شنو تنقصدو بهادي؟ 1,851,100 زيد عليها 1,607,000 غتعطيك واحد لو مونطون ديال 3,458,100. منين غادي نقصها؟ نشوفوا لا فورمول ناقص لاكتيف ايموبيليزي. هادشي باش تعقل عليه انطلاقا من الممارسه ديال ليكسيرسيس. صافي. اوكي ناقص لا فالور ايموبيليزي اللي هي 3 ها هي 3,553,240. شنو تيخرج ليا؟ تيخرج ليا ان فون رولمون وسالب نيجاتيف. اوكي كنكتب الناقص 95,140. ممكن طيح في هاد الكا هادي، من الاحسن تعيشها معايا باش نهار الامتحان ما يكون غير خير ان شاء الله باذن الله. دابا غادي نشوفوا لاكتيف سيركيلون. اوكي تيقول لي باش نحسب البي اف ار شنو هي لا فورمول. كنشد لاكتيف سيركيلون اللي هي شنو هي اللي هي عندك ستوك وعندك الغياليزابل لي كليون. دونك كنشدهم بجوج، المجموع ديالهم هما 1,760,000 زائد لي كريونس تي في بي 464,700 كتعطيني هاد لو مونطون هذا. منين غادي نقصو؟ غادي نقصو من تيت ا كور تيرم. هو كلشي مشروح لك هنا. غنشد هاد لو مونطون هذا 2,446,900 غيخرج ليا حتى هو ناقص 225,140. هادشي اللي خرج لينا في هاد ليكسيرسيس، هادشي اللي عطا الله. صافي. هادي حاله حنا واجهناها.
اوكي. دونك يعني دابا ملي لقينا الفون دو رولمون ليكيديتي ولقينا البي اف ار غادي يسهلنا لا تريزوري نت. الفون دو رولمون ليكيديتي ناقص البي اف ار تعطينا تريزوري نت، يخرج لي واحد لو مونطون ديال 130000. اوكي دابا شفنا جميع المراحل، يبقى لنا الكومونتير اللي الاستاذ كيعطيك عليها النقطه باش كيعرفك واش فاهم ولا ما فاهمش. غادي نكتب له انا ما تنقولكش حفظ معايا هذا الشيء، ولكن غير السواب وفهم ودير بالاسلوب ديالك. الاستاذ ما يخليكش ناقص، يعطيك واحد لا نوت. اوكي تيقول لك لي كابيتو بيرمانون، فهمني كيفاش غادي نقراو هذا الشيء هذا. الكابيتو لي كابيتو بيرمانون، شنو هما لي كابيتو بيرمانون؟ هما شنو هما؟ هادو كيف ما شرحت لك قبيله، اسمحوا لي، يعني هاد الجوج هادو الكابيتو بروبر و ديت موين ا لونغ تيرم هما لي ريسورس ستابل. شنو تيقول شنو علاقتهم في هاد الكومونتير؟ تيقول لي نو فينونس كون بارتي دي فالور ايموبيليزي، يعني ما كيفينونسيوش ليا، ما كيتكلفوش ليا بالمصاريف ديالهم، ما تيغطيوش ليا لي شارج والمصاريف ديالاش ديال لاكتيف ايموبيليزي، لي زومبلوا ستابل، لي زاكتيف ديالي اللي تيبقى المده اكثر من عام عندي في الجهه ديال لاكتيف ايموبيليزي. واخا اي بيرمي لو فون دو رولمون فينونسي اي دونك نيجاتيف، يعني تيقول لك لو فون دو رولمون فينونسي لقينا في الاخر راه نيجاتيف. اوكي انت هادشي اللي غادي تكتب وباختصار وزيد شويه من الاسلوب ديالك الا ما عقلتش على هادشي تنكتبو هذا. دونك تيقول لك سيت اون سيتوياسيون دو ديزيكيليبر، يعني واحد لا سيتوياسيون ديال لي زيكيليبر فينونسي كار لي ريسورس دو فينونسمون à court terme le PFR couvre une partie des emplois stables. يعني هاد لا بارتي ديالاش ديال الفينونسمون à court terme اللي هو البي اف ار كوفر اي واحد نسبه قليله من لي زومبلوا ستابل ديالنا اي بيرمي دو ديغاجي اون تريزوري بوزيتيف. صافي دونك بالرغم من انها لا تريزوري خرجت لينا بوزيتيف، هي راه سيتوياسيون ديزيكيليبر حيت لقينا الفون دو رولمون ليكيديتي نيجاتيف والبي اف ار نيجاتيف. صافي دونك هذا هو تتمه ديال الكوريكسيون ديال هاد الدرس هذا اللي كنا شفناه. دونك ضروري ما ندير لكم الفيديو البروشان على واحد دوزيام اكسرسيس ان شاء الله على البيلون فينونسي، ونشوفوا دي كا وحدين اخرين من غير هادو لي كا في لي زانفورماسيون اللي شفنا وهم في هاد الدرس رقم في هاد الاكسرسيس رقم 1. لربما تصادفوهم في الامتحان باش نحيدوا عنا الشك بالنسبه للبيلون فينونسي وننتقلوا ان شاء الله باذن الله لو اس جي. صافي دونك كيف ما وعدتكم في البوست ديال الفيسبوك ان شاء الله غير نسالي الدياغنوستيك غنبدا معكم الموديول ديال الفيسكاليتي. دونك سالينا الدرس في هذا الوقيته هذه، الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.